وندخل مدينة الزبابدة شرق جنين. والله هيك هناك لما كيف بدك تطلع على الناصرة، يم كان هيك تطلع هيك دغري وبين هاي الأحراج. لا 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 لا، مش هاي كبيرة الجامعة، هاي مدرسة عادية. الواحد ما يسجل بالجامعة الأمريكية. الواحد من سجل. لا شو من سجل يا زلمة؟ اللي له قصة كبيرة تسجل يوسف عصفور. عارف؟ صاحب عمارة الإسراء. هاي معصرة زيتون. شو نسوي؟ لا بقدر، هيها هي المعصرة، هيها. العافية. انت بقول لك على العافية. Innocent، شفتي فيهم كلها innocent. الملك لله. هاي الزبابدة. شوي شوي. الزبابدة ترحب بكم ولنا صديق فيها، اشتغلنا مع بعض في قطر في الستينات، أوائل الستينات، اسمه مرقص. يا ما اها شوي شوي. ما توقفش، تخلينيش امشي وراه، هذا بيعطل علي. سوبر ماركت تيبا ترحب بكم. بدك تروح دور انت. صورت كلهم، كله صور صور. مخيطة سارة. شوف صور مصور. يا حرام. هاي كنيسة ولا؟ حلو والله. كراج البشير يرحب بكم. شوف السهل، شوف الأرض، والله حلوة، تربتها حلوة. شوي شوي العروس العروس. هذا مش ماشيين مع عروس، طايرين. نشوف شو اسم هالبلد، الله يرضى عليك. بركي حدا كاتب اسمه. بلد كبير مبين، إذا هذا أولها. ما شاء الله. شوي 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 شوي. هدية عشان الشعب الفلسطيني. طلع بالله. حلو. شوف هاي. يا سلام يا سلام. لا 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 لا، هذه عربنا. حياتي بشوف عند العرب ايش. شو هالبتنجان؟